اللهم صل على محمد وآل محمد يا صاحب العصر والزمان اللهم صل على محمد وآل محمد سلام على آل ياسين السلام عليك يا داعي الله ورباني يا آياته السلام عليك يا باب الله وديان دينه السلام عليك يا خليفة الله وناصر حقه السلام عليك يا حجة الله ودليل إرادته السلام عليك يا تالي كتاب الله وترجمانه السلام عليك في أناء ليلك وأطرافه والأطراف نهارك السلام عليك يا بقية الله في أرضه السلام عليك يا ميثاق الله الذي أخذ وقده السلام عليك يا وعد الله الذي ضمنه السلام عليك أيها العلم المنصور والعلم المسموع والغوث والرحمة الواسعة وعدل غير مخزون السلام عليك حين تقوم السلام عليك حين تقعد السلام عليك حين تقرأ وتبين السلام عليك حين تصلي وتقنط السلام عليك حين ترقى وتصدر السلام عليك حين تحلل وتقبل السلام عليك حين تحمد وتستغفر السلام عليك حين تصبح وتمسي السلام عليك في الليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى السلام عليك أيها الإمام المأمون السلام عليك السلام عليك بجوامع السلام أشهدك يا مولاي أني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله لا حبيب إلا هو وأهله وأشهدك يا مولاي أن عليا أمير المؤمنين حجته والحسن حجته
والحسين حجة وعلي بن الحسين حجة ومحمد بن علي حجة وجعفر بن محمد حجة وموسى بن جعفر حجة وعلي بن موسى حجة ومحمد بن علي حجة وعلي بن محمد حجة والحسن بن علي حجة وأشهد أنك حجة الله أنتم الأول والآخر وأن رجعتكم حق لا ريب فيه يوم لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن أمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا وأن الموت حق وأن ناكرا ونكيرا حق وأشهد أن النشر حق والبعث حق وأن الصراط حق والمرصاد حق والميزان حق والحشر حق والحساب حق وجنة والنار حق والوعد والوعيد بما حق يا مولاي أشهد يا من خلفكم وصعد من أتاكم فاشهد على ما أشهدتك عليه وأنا ولي لك بريء من عدوك فالحق ما رضيته والباطل ما أسلكه والمعروف ما أمرت به والمنكر ونهيت عنه بنفسي مؤمن بالله وحده لا شريك له وبرسوله وبأمير المؤمنين وبكم يا مولاي أولكم وآخركم ونصرتي ومعدة لكم ومودتي خالصة لكم آمين آمين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد
وحبس بين أطراف حرامه وجريرته